السلام عليكم les clients تاعنا، سمحنا بزاف بزاف، نعتذر على الانقطاع في الانترنت، وراني نعاود لكم الفيديو من جديد، خاطر كيما وعدتكم قلت لكم غادي ندير لكم الفيديو من جديد من جديد من جديد. تطلع شوية نسبه المشاهدة، وقلنا لكم سمحوا لنا بزاف بزاف، راه كاين انقطاع هذا في الانترنت هو سبب المشكلة. وراني نعاود لكم الفيديو ونكررها المرة الزاوجه، راني نعاود لكم الفيديو الخطرة الزاوجه. هذا المحل تاعنا الاولي تاع البدعية يا مدام، وسمحوا لنا بزاف بزاف على الانقطاع الاول تاع الانترنت. وقلنا لكم يا احبابي ويا صحابي ويا les clients تاعنا من جميع مدينة دروما ونواحيها، قلنا لكم عاونونا بال partage. الاولى يا مدام قبل ما تشوفي الفيديو ديري j'aime وعاونيني بال partage باش يلحق للناس اللي ما يقدوش يشريو بهاد الثمنات. ورانا نعاودوا الاسف تاعنا الشديد على الانقطاع تاع الانترنت تاع الفيديو الاولي، ورانا نعاودوه لكم يا متتبعي صفحة محلات الريان، شارع المغرب مدينة ندرومه عند لاطاي. رانا نعاودوا لكم الاسف تاعنا المرة الثانية، وقلنا لكم عاونونا بال partage بال partage بال partage وال j'aime هي الاولى يا مدام. قبل ما تشوفي الفيديو ديري j'aime وبارطاجينا وعاونينا في les groupes. وراني نوصيكم يا جميع les clients تاعنا الوقاية الوقاية باش ربي يرفع عنا هذا الوباء ونستمروا معاكم، فتجيو عندنا ونجيو عندكم ويكون هذا التعامل بيناتنا. وبارك الله فيكم ونشكركم بزاف بزاف بزاف. قلنا لكم تطلع لي شوية نسبه المشاهدة وندير لكم فيديو يا مدام على السلعة اللي دخلتها اليوم جديدة. قلت لكم غادي نعوركم بالسلعه تاع الترك يا فاروق، بالسومه toujours تاعاش؟ تاع الارض يا مدام، بالسومه toujours تاع الارض. نعوركم ب la qualité والسومه، وانتم عوروني بال j'aime وال partage. وبارطاجيونا les groupes. وبارطاجيونا كما قال فاروق les groupes، تطلع شوية نسبه المشاهدة. وسمحوا لنا ناس الغربة على الانقطاع، سمحونا على الانقطاع تاع الانترنت، ناس الغربة كانوا متبعينا وصرا انقطاع، وسمحوا لنا بزاف بزاف. الله غالب، هذا ماشي تاعنا، هذا موقع تاع الدولة تاع الانترنت هو راه يتحكم فينا. وقلنا لكم مرحبا بكم عندنا في محلات الريان، شارع المغرب مدينة ندرومة ولاية تلمسان، عند خوكم لاطاي. مرحبا بكم بالسومة toujours تاع الارض، وعاونونا بال partage وال j'aime. وكي تطلع شوية نسبه المشاهدة رانا ندير لكم فيديو يا مدام في الشباب في النقي في السلعة. déjà هاي يا مدام نوريكم شوية منها، هايا في الكاشمير يا مدام، في الشباب في النقي في الجابادور، دخلت جابادور، دخل ميامي، دخلت البدعية يا مدام، quatre motifs ولا cinq motifs في الكاشمير بالسومه toujours تاع الارض. وقلنا لكم كنا درنا لكم فيديو يا مدام في الشباب في النقي في محل الثاني تاعنا تاع محلات الريان تجهيزات العروس، كنا دخلنا لكم يا مدام la robe، ها هي تا هي ثاني هنا عندنا في هذا المحل، ها هي شوف robe soirée، ما قلنا لكم دايرة لا 700 لا 800، 390 الف. والموديل الجديد عاود دخل اليوم ها هو مدام بالحزام، شوفي في الشباب والنقي و la qualité بالسومه toujours تاع الارض، c'est-à-dire 390 الف. ونشكر جميع الناس اللي راهي تتبع معانا الصفحة تاعنا. وها هو مدام في ال trois D يا مدام كان كمل، ها هو مدام في ال trois D toujours بالسومه تاع الارض، c'est-à-dire 420 mille في النقي في الشباب. ونشكر قلت لك جميع الناس اللي راها تعاوننا في هذه الصفحة تاعنا، على خاطر رانا نعاودوها للمليون الف خطره. انتم هم العمود الفقري تاعنا يا مدام باش حنا نستمروا معاكم في الانتاج ونجيبوا لكم السلعة يا مدام في الشباب في النقي بالسومه تاع الارض. وعاونونا بال j'aime وال partage، و c'est-à-dire partage عندنا وفي les groupes. صافي قلنا لكم تطلع شوية نسبه المشاهدة ونعوركم انا بالسومه و la qualité، c'est-à-dire سلعه تركيه بالسومه الارض، وانتوما عوروني بال j'aime وال partage. عاونوا خوكم لاطاي باش يقعد دايما معاكم، دايما في الاستمرارية الاستمرارية والاستمرارية هي. عاونوني بال j'aime وال partage. قولوا رانا نعاودوها للمليون الف خطره، لو كان ما نتوما احنا ما نديروا اي حاجه، اي حاجه. ورانا نقولوا لك لبس وعرض وقول la taille عندي بالسومه تاع الارض، ونعطيك حاجة نقية و c'est-à-dire تغسل وتصبني يا مدام وترحمي عليا وتقولي بارك الله في ولدي على la qualité والسومه، la qualité والسومه. قلنا لكم تطلع شوية نسبه المشاهده، قلنا الناس اللي ما راش عارفه البلاصة راه عندنا شارع المغرب، مدينة نضرومه، ولاية تلمسان، عند la taille. madame كي تدخلي النضرومه وتسقسي قولي لهم la taille يجيبوك عندي يا مدام فريره، كما قال المصري فريره. انا مدام تيكي معروف، c'est-à-dire عندي هنا في شارع المغرب 24 عام، 24 عام يا مدام. ارواحي مرحبا بك، احنا راه عندنا اسمنا في السوق يا مدام، مرحبا بكم عندنا. ونشكر قلت لك جميع الناس اللي راها تعاوننا بال partage، بارك الله فيهم. وراني نشكركم بزاف بزاف، ونشكر جميع الناس اللي راها تتبعنا الصفحة تاعنا، ورجع ربي يرفع عنا. وقلنا لكم الاولى الله يجعل ربي يرفع عندنا هذا الوباء باش الناس تولي تعيش حياتها كما كانت بكري. وارواحوا مرحبا بكم عند خوكم la taille. قلنا لكم شارع المغرب، مدينة نضرومة، ولاية تلمسان. هذا قلنا لكم المحل الأول تاعنا تاع البدعية يا مدام. وعندنا المحل الزاوج كنا درنا لكم عليه فيديو، تتبعوا في الصفحة تاعنا تلقاوه، تاع تجهيزات العروس. ورانا نقول لكم زهجي يا مدام والزوج يا أخي بالسومة تاع الأرض. la taille راه عندك، la taille في كتافك. الزوج الكراكو اللي كنت تشريه ب4 و5 عند خوك la taille 32، 32 المنسوج راه عندي، كل شيء راه كاين. قلنا لكم شوفوا الفيديو تاعنا تاع محلات الريال تجهيزات العروس، انا درنا لكم عليه هذه واحد 25 دقيقة ولا نص ساعة. شوفي فيه مليحة مدام، وزهجي وعرضي او قولي la taille عندي بالسومه تاع الارض. ونشكر قلت لك جميع الناس اللي راها تعاوننا بال partage، وبارك الله فيهم بزاف بزاف. قلنا لكم تطلع شوية نسبه المشاهدة، كانت عندنا قبل نسبه مشاهده عالية، والله غالب كان صرا انقطاع في الانترنت. ورانا نعاود لكم يا مدام على جالكم فيديو من جديد، على خاطر قلنا لكم انتوما هما العمود الفقري تاعنا. ارواحوا مرحبا بكم عندنا، حنا ما ندسوش السلعة، السلعة اللي تدخل جديدة نبريزونطيوها لكم يا مدام، نوريوكم الفيديو عليها بالسومه تاع الارض. وارواحوا مرحبا بكم عندنا عند خوكم la taille، مدينة نضرومة، ولاية تلمسان، شارع المغرب. كاين غير واحد الشارع عيطولو شارع المغرب، كي تدخل يقولوا لهم la taille محلة الريان يجيبوك عندنا. قلنا لك راه كاينه السلعة بالقوة تاع الدراري صغار، راه ادخل لل pull، ادخل التريكو، ادخل الفيزو، ال survêt يا مدام، راه عندنا جميع les prix. وبارطاجيونا les groupes، وبارطاجيونا les groupes. فاروق اجي ندير لهم فيديو، ندير لهم الفيديو على السلعة اللي دخلت اليوم. اروح فاروق حاج عندي منه. شوفي يا مدام، قلت لك غادي نعورك بالسومه و la qualité، وانتي عوريني بال j'aime. زيد فاروق وال partage، وال partage insister لي على ال partage. مدام شوف في الكاشمير يا مدام، شوفي مية مية مدام في الكاشمير، la liquette طويلة يا مدام، و les tailles من ال M حتى ل 3 XL. شوفي يا مدام، شوفي la qualité والحنانه. شوفي يا مدام بونطالون، شوفي يا مدام بالسومه تاع عشا فاروق تاع الارض، c'est-à-dire 220 mille، ما 300 ما 400. شوفي يا مدام ها la liquette، ها بونطالون يا مدام في ال grande taille من ال M حتى ل 3 XL. اللبسي يا مدام la qualité والحنانه بالسومه تاع عشا فاروق تاع الارض، c'est-à-dire 220 mille. كيما وعدناكم قلنا لكم غادي ندخلوا لكم جديد كل يوم وبصفه مستمرة، وانتم تبعونا وعاونونا بال partage وال j'aime. وقلنا لك قبل يا مدام ما تشوفي هذا الفيديو تاعنا ديري لنا pause، ديري j'aime و partager. محلات الريان، c'est-à-dire la taille. وروحي يا مدام، راكي رابحه، راكي رابحه. شوف يا فاروق، هذه في البدعيه. شوفي شوفي يا madame la qualité والحنانه. شوفي بالسومه شحال فاروق، في الكاشمير في الحر، بالسومه تاع الارض. شحال فاروق؟ 210,000، 210,000. تبتي معانا الثمنات يا مدام وعقلي معانا، بارك الله فيك، باش تكوني في الصوره. شوف يا مدام، عاود ال motif الزاوج يا مدام. قلت لك انا نعورك بالسومه والسلعه و la qualité، وانتي عوريني يا madame بال j'aime وال partage. شوف يا فاروق، شوف في الكاشمير، سومه شحال فاروق؟ 210، toujours 210,000، 210,000 يا مدام. بدعية جديدة 2021 بالسومه تاع الارض. انا ما نجيبلكش حاجة ميته في السوق، حاجة جديدة بالسومه تاع باطل تاع الارض. شوفي يا مدام في la peinture، شوفي في la peinture، شوفي و les couleurs يا مدام موجودين. شوف، كاين ال bleu nuit وال marron وال mauve وال grenat وال gris وال noir. شوفي يا مدام، شوفي اللبسي وعرضي وقولي la taille عندي بالسومه تاع شفارق. تاع الارض. ونطلب من جميع les clients تاعنا، الله يعطيهم الصحة، يعاونونا بالوقاية باش نستمروا معاكم وتستمروا نتوما تخرجوا وتجيو عندنا. شوف شوف يا مدام، شوفي الميامي، شوفي شوفي la qualité يا مدام. شوف في اليد، ورا صور لها في اليد. شوفي شوفي، حاجة نقية، la qualité ذات نوعية رفيعة بالسومة تاع الأرض، c'est-à-dire 220,000، ما 300، ما 280، ما 250، 220,000، 220,000، 220,000. فاروق، شوف البدعية تاعها. شوفي يا مدام، عقلي شحال وريتك من الموديل يا مدام تاع البدعية. راني في الموديل الرابع. شوفي شوفي العرض، قلنا لك بكري بكري يا مدام، بكري باش تدي les tailles الكبار وتدي qualité والسلعة و les couleurs. شوفي يا مدام، شوفي بالسومه تاع شفارو تاع الارض، c'est-à-dire 210,000. اللبسي وعرضي وقولي la taille عندي بالسومه تاع الارض. شوف، واحد البدعية كانت خلاصت في النص تاع السيمانه، ورانا على جالكم درنا فيها la commande، وعلى جالكم اليوم خرجت عليها وجبتها لكم، على خاطر كنت ماد الكلمة لل clients تاعي، قلت لهم العشية ان شاء الله تكون موجوده. ها يا مدام، شوفي، راه دخلت هذه جديدة تركيه حره يا مدام، في الشباب في النقي، بالسومه تاع 390، 390 الف. شوفي يا مدام مليح وتبعي معايا الفيديو وتبعي السومه يا مدام و la qualité والنوعيه. ها يا مدام اللي خلاصت، ها هي اللي خلاصوني، عاود جبت لكم منها. شوفي ها les couleurs، ومازال باقي ال grenat وباقي ال vert وال mauve. ها مدام، ها مدام، تبعي معايا وعاونونا بال partage. ونشكر جميع les clients تاعنا اللي راهم متبعينا في الصفحة تاعنا، وجميع الناس اللي راها تجينا من الغزوات، من خريبه، جماعة الصخره، بورسي والهاصه، الله يكثر، وجميع كاين بزاف راه يجونا من المدن بزاف، بارك الله فيهم. مواد سوف تيميمون، الصحراء، بارك الله فيهم، راهم مقلشينا، بارك الله فيهم، متبعينا، والله يعطيهم الصحه. وعاونونا يا مدام بال partage وعوروني كيما راني معوركم انا بالسومه و la qualité والحنانه. زيد فاروق، شا دخلنا عاود؟ شا دخلنا؟ ها راكي تشوف يا مدام، ها ميامي في الكاشمير 140,000، 140,000 يا مدام، 140,000. وما غاديش نطول عليكم بزاف بزاف. ال 3D يا مدام نسيناها فاروق، 3D، ال 3D راها دخلت تاع 420,000 وراها كملت العشيه، بصح باقي منها، باقي منها، باقي في الحانوت تاعنا تاع تجهيزات العروس راه باقي منها. شوف يا مدام، في ال 3D، في الشباب في النقي، بالسومه toujours تاع الارض 420,000، 420,000. ارواحوا مرحبا بكم عندنا، ولبسي وعرضي وقولي la taille عندي بالسومه تاع الارض. ما غاديش نطولوا عليكم يا مدام. قبل ما تشوفي، قبل ما يكمل الفيديو تاعي يا مدام، ديري des j'aime و partager عندك وفي les groupes، وبارك الله فيك، ونشكركم بزاف بزاف. والله يجعل ربي يرفع عنا هذا الوباء. ومرحبا بكم عند la taille، هذا حانوتنا الاولي تاع البدعيه، وعندنا الزاوج تاع فاروق جهيزات العروس، والثالث مواد التجميل. c'est-à-dire ارواحي يا مدام، جهزي وعرضي وقولي la taille عندي بالسومه تاع الارض. والله يجعل ربي يرفع عنا هذا الوباء. وانتم قلت لكم هما العمود الفقري تاعي، بيكم نستمر، بيكم نستمر. وهاني داير الوقاية باش ما تقولوش مول الحانوت ما راش داير. وعاونونا بال partage كيما راني معوركم انا بالسومه و la qualité، عاونوني بال partage وما نطولش عليكم، وليلة سعيده.